صباح الخير سيدي الحاج. اول فطور في مكة ان شاء الله. اول فطور، ها انتم قهيوه كابوتشينو، هما هكايا عندهم هادي. حريشات. اللعيبه. حريشات بهذا. يا املو. جبنا- هذا هو املو ديالنا. peanut butter، املو، التمر اللي شرينا البارح والحريشات، هذا فطورنا. ها كتشوف، هذا هو لوطيل اللي شدينا، لقينا فيه ثلاثة ديال ال position ات. كان هذا هنايا وجر دفعتو انا لهيها باش يخلينا l'espace انا فين نصليو. شنو فيه؟ فيه تليليجه، فيه هذا البلاكار. هانتوما راه باقي هادشي مرون. هنايا الطواليط عزكم الله، هكا هما عندهمش هداك البانيو، انما بحال هكذا العادي. وهنايا تقريبا الحرم بعيد علينا، يلا فطرنا، بعيد علينا بشي ربع ساعة ماشي. هانتوما ها هي انا اش كنطل، والحرم كاين هاد الجهة هنايا، هكايا كاين. تنتمشى 15 دقيقة هاد الاتجاه وكنوصلو. نمشيو لديك ساحة الحمام، ها هي دي معروفة يا الحمام، نمشيو ليها. شوف راه باقي الإصلاحات، شوف ما شاء الله وسط الجبال كيصايب. وهنايا هاد الموقف ديال ال parking كبير داروه. هاد الجريدة راه هاد كيصايبوها حتى هي ان شاء الله. ان شاء الله الا هنا كلشي هذا غير صف لوطيلات، هذا كله صف لوطيلات. والجو اللهم لك الحمد، الجو ما معتدل مزيان، ما الحمد لله ما مرضنا ما والو. كنحاولوا ما نحلوش ال AC، ملي تنحلوا ال AC من كان نخرجوا، يا من كنخرجوا كنحلوا ال AC. دابا لا، كنحلو غير هاد الشرجم اللي شفتوه هكا ديال الزاج هكذا، كنفسو غير شي شوية صافي باش ما نمرضوش من اختلاف الجو. دابا راه في امريكا راه storm ديال ال snow، سبحان الله، هنايا حرارة الحمد لله. وبالنسبة للحوايج كيتصبنوا، كتعلقيهم غير مور الباب الحمام ولا على ال position، كتجي كتلقايهم كرمو. اللهم لك الحمد، الحمد لله ونشكر يا رب، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا، اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله ونشكره توصلنا لهذا المكان المقدس، اللهم لك الحمد. السلام عليكم. اليوم الثاني من العمرة، day 2 عمرة إن شاء الله. حنا دابا جينا ركبنا في الباص ديال المحطة، خدينا رقم 8 باش نمشيو، رقم 2 باش نمشيو لمسجد عائشة إن شاء الله. السي محمد راه غيدير العمرة الثانية لما السي محمد. ان شاء الله. ان شاء الله. نديروها ان شاء الله. ان شاء الله هو غيديرها لاختو وانا نديرها لماماتي ان شاء الله. يا ربي الله يرحمك يا ماماتي يا رب العالمين. السلام عليكم. هذا مسجد الجن، هذا مسجد الجن، هنا فاش الجن بايع مع الرسول صلى الله عليه وسلم. نجي نصلي فيه. وهذا مسجد الجن. ان شاء الله تحبين تصوري عن فوق. يا ان شاء الله. شوف هاد البنايات. ها ان شاء الله غادي المسجد السيدة عائشة، تما هو الميقات باش نبداو الاحرام ان شاء الله بحول الله يا رب. اللهم سهل يا رب. تبارك مع الاقرب. هذه اللي كنطلعوا عليها، هذه مقبره ديال الصحابة، وكاينه سيدتنا خديجة كذلك هنايا كنطلعوا عليها من l'hôtel. هذه اللي هنايا نجيو لها ان شاء الله حتى هي نزوروها، نزوروا الصحابة نترحموا عليهم ان شاء الله. بلاصة زوينة نجيو ليها. لا اله الا الله محمد رسول الله، الحمد لله والشكر لله، لا حول ولا قوة الا. هذا هو لوطيل فين كاينين اي لوطيل القهوي. اييه وهذاك راه هي الساعة الكبرى ان شاء الله. حنا دابا في مسجد جامع ام المؤمنين السيدة عائشه. رضي الله عنها. بسم الله. هنا ان شاء الله فين غادي نديروه نبداو العمرة الثانية ان شاء الله، ونبداو الاحرام من هنا ان شاء الله. قطاطه قطاطه، سلام. ان شاء الله هنا كيبيعوا لك الاكل باش تجيبوا هنا اللحمة. هاد زوين، سبحان الله. مصلى الرجال. بسم الله بسم الله، وصلى الله على رسول الله. اللهم افتح لي ابواب رحمتك. مصلى النساء. اذا انت غادي تدخل من هذا الباب وانا ندخل من ذاك الباب، ياك؟ من نكملوا الضحى وركعتين نتلاقاو قدام هنا. ان شاء الله. صافي. يلا. يلا سلام. الحمد لله صلينا جوج ركعات وركعتين نويو الإحرام إن شاء الله. دابا غادي نخرجوا من مسجد عائشة إن شاء الله بحول الله. من مسجد أمنا عائشة هنا اللهم لبيك عمرة لأمي. هنا دابا كنديروا التلبية لبيك اللهم لبيك حتى نوصلوا للحرم إن شاء الله. يا رب اللهم ارحم أمي واغفر لها يا رب. اللهم ارحم أمي واغفر لها يا رب. اللهم ارحم أمي وارحمها يا رب. يا رب لبيك اللهم عمرة لأمي يا رب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا بعد ما درنا طواف السبعة على الكعبة جينا وراء مقام إبراهيم، صلينا هنا ركعتين. دابا غنمشيو نشربوا الماء ديال زمزم إن شاء الله، ونديروا السعي والمروة. الله يتقبل. من بعد كنمشيو إلى المسعى، ولكن قبل غنشربوا الماء زمزم عاد نديروا الطواف. سي محمد سد هذه ديالك محلولة. الحمد لله. اللهم تقبل هذه العمرة يا رب. سد الصاك ديالك. انا هنا غنلبس سبادري ديالي لان رجلي صافي. في الطواف لبست غير هادو احتراما للبيت، ولكن مع السعي والمروة كانت اصحى شي شوية. غادي نلبس السبادري ديالي ان شاء الله. هذا الى المسعى الدور الاول. ان شاء الله. كنمشيو دابا المسعى من بعد ما درنا سبع طواف 7 مرات على حول الكعبة. مشينا صلينا من وراء مقام إبراهيم ركعتين، دزنا شربنا ماء زمزم، ودابا غنديرو الطواف والسعي 7 مرات إن شاء الله بحول الله. غنطلعوا الفوق لأن التحت عامر. سي محمد السلام عليكم. عليكم السلام. شاء الله. بسم الله، اللهم تقبل. ها هما دابا كيبقى يمشيو ويجيو 7 مرات. البسها سي محمد، البس صندالته ورجيلاته مسكين تفلحوا ليه. ما شاء الله كيمشيو تال من الصفا ويضربوا الذرة ويرجعوا للمروه. وهذوك الضو الخضر اللي تما الرجال كيهرويلون، غير الرجال اللي كيجريو شوية، العيالات لا كيتمشاو عادي، من الرجال كيجريو. هنا امنا هاجر كانت مسكينه فاش خلاها سيدنا ابراهيم كانت بغات تشرب الماء، قتلها العطش، وكانت كتشوف السراب وكيسحبها راه الماء، وكانت كتجري وترجع وتجري. وهذيك بقات سنة دابا عليها هي اللي كنديرو دابا. سبحان الله، نسك من المناسك. السعيد حتى للصفا عاد ندير، حتى نوصلوا للباب عاد نديرو الدعاء، ياك؟ يلا بسم الله، بسم الله، توكلنا على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لأن الدعاء حتى نوصلوا للصفا ونديرو الدعاء. ما شاء الله هاد الأيامات عامر على ديك الخطرة، كل مرة كيزيد عدد ديال الناس ما شاء الله. نبقاو على اليمين. السلام عليكم، ان شاء الله عمره مقبولة. هاد العمرة درت انا العمرة دابا هادي كنديرها للوالده ديالي الله يرحمها، ان شاء الله عمره مقبولة ان شاء الله. دابا نمشيو نديرو السعي. يا من وصلنا الضو الخضر كيجريو راه سي محمد يحروي، يا غير الرجال فقط، العيالات كيتمشاو عادي. هذا هو الضو الخضر اللي هنا، الرجال تهرول. الحمد لله انا كنوثق هادشي غير باش نوريكم اللي بغى يجي ان شاء الله، واي سؤال يتواصل معايا. العمرة ديالي الحمد لله درتها انا دابا، هادي كنديرها للوالده، وبغيت في نفس الوقت نوريكم، ليس تباهي او رياء حاشا لله، وانما نوريكم ان شحال من واحد مشتاق يجي لهذا المكان. اللهم لك الحمد، الله يرزقكم عمره قريبه يا رب. اذا غنمشيو حتى الصفا ونبداو دوره وحده ونبداو الدعاء. اذا هنا وصلنا للصفا، ها هي الصفا، غنتجهوا للقبلة، اتجاه القبلة، وغادي نقولوا الدعاء، والدعاء هو هذا. يلا ثلاث بعد ما قرينا الدعاء امام القبلة غادي نبداو دابا. هذه الصفا، هذه رقم 1. دابا غادي نمشيو حتى المروة ان شاء الله، وكنحسبوا بالتسبيح لان نديرو 7 مرات بحال الطواف. ها هي الاولى 1، بسم الله.